اهلا بحضراتكم مره تانية. النهارده احنا هنشرح اختبار القدرات الجزء الكمي في الانجليش فيرجن اللي سميناه قبل كده الGAT، اللي ابتدى من سنه 2013. لو كنتوا شفتوا الفيديو الاولاني اللي هو موجود، وسمينا يعني هو في العربي بيتسمى كمي، وفي الانجليش بيتسمى Quantitative، وبنسمي اللفظي في العربي وبنسمي verbal في الانجليش. طيب النهارده احنا هناخد الجزء الكمي او الكوانتيتيف سكشن، وهنشرح فيه شكل الاكزام، وده بيبقى قليل جدا. الاكزامز الموجوده على الانترنت قليله جدا على الانترنت بسبب ان هو لسه نيو فيرجن جديد GAT. طيب تعال نشوف نمبر 1 قدامنا. نمبر 1 بتقول لي 1/2 all over 1/3. في الكويشنز اللي بتبقى زي الفراكشنز دي على طول دايما المالتيبليكيشن اللي انت شايفه اللي تحت ده زي ال 1/3 وال 1/3 الثانيه، اعمل لهم مالتيبلاي تو ايتش اذر وسيبهم 1/9. 1/2 times 1/3 equals 1/6. فريمين كمان ال 1/6 اللي تحت دي كمان زيهم، نفس القصه كتب لها تاني هنا. فده هيفضل مع ده او ده to eliminate this one to the other one remained 1 اللي هيفضل معايا 1/1/9. في رول بيقول لي انك انت you can convert لما تحب تعمل الريسبريكال بتاع ال 9، فتقدر تقول ان 1 times 9/1 يعني هي division converted to times، يبقى هتعمل reciprocal لل 1/9 تخليها 9/1 which is gonna equal to كام؟ to 9. This is the first question. Okay, تعال نشوف number 2. Number 2 بتقول لي a very easy question number 2، بس we are going to use rule اسمه inverse variation. Two cars started a journey on the same road from opposite starting points. هو بيقول لك ان عربيتين ابتدوا بس من opposite starting يعني عكس بعض. The speed of the first car is 120 kilometers per hour and the speed of the other car is 60 kilometers per hour. طيب باين قوي ان ده ضعف ده، يعني ده تقريبا double السرعة الثانية. If it takes the first car 9 hours، أول عربية أو أول سيارة خدت 9 hours to cover half the distance، how long will it take the second car to cover the same distance؟ طيب أنا عندي رول هنا اسمه inverse variation، وده موجود في الدرس بالعربي اسمه النسبة والتناسب، بالانجلش اسمه ratio and proportion. ان شاء الله هنبقى نشرح الدروس مفصلة بتاعة اختبار القدرات ان انجلش حاجة ان شاء الله. طيب يبقى اتفقنا ان الرول ده اسمه inverse variation. الانفرس variation ده بيقول لي ايه؟ انك تاخد x1 times y1 equals x2 times y2. x1 هي هنا الكيلومتر او 120 كيلومتر per hour times ال 9 اللي هي distance او number of hours انا اسف، وبعد كده بناخد ال x2 as another equation equals to x2 times y2 يعني 60 times y2. ودي 60 to the other side يبقى 120 divided by 60 times 9 equals y2، يبقى الانسر هتطلع معاك ب 18. يبقى الانسر بتاعتك موجوده هنا. نفتكر تاني ان الدرس ده موجود الكويشن بتاعت الحاجات دي في درس اسمه ratio and proportion. نفتكر الاسم ده and proportion، او بالعربي اسمه النسبة والتناسب، موجود في النسبة والتناسب ratio and proportion. طيب تعالى نشوف page number 2. نبتدي ندخل على triangles والfacts of triangles. هنا الكويشن الاولاني او number 3 a very easy question. بيقول لك in the triangle below مديني هنا السكوير ده means انك it's 90 degrees وعايز what is the value of a plus b. طبيعي جدا ان اي triangle في الدنيا السميشن بتاع الانجلز بتاعته equals to كام؟ 180. انا عندي منهم 90، يبقى اكيد الريمين الاثنين اللي فاضلين لي اكيد 180 minus ال 90 اللي موجودة عندي، يبقى ال 2 angles اللي فاضلين for sure equals to كام؟ 290. طيب خلاص يبقى we are going to assume this angle equal to 45 ودي 45
والانجل دي كلها suppose انها following the rule of linear pair انها 180 minus ال 45 هنقول 180 minus 45 equals to 135. نفس القصة for الانجل التانية اللي هنا ان دي برضو linear pair كلها equals 180 minus 45 equals 135. نعمل adding 135 plus 135 الانسر equals to 170. لاحظوا ان الquestions بتبتدي سهلة في الاول وبعد كده بتصعب شوية. اوكي تعال نشوف ده question percent، ده في درس البرسنت او النسبة المئوية بالعربي. طيب نمبر 4 بيقول لي 0.03% انا عايز اقول حاجة كده الاول قبل ما ابتدي. عايز اقول لكم حاجة هنا، تعالى ناخدها الاول على ورقة جانبية. نقول حاجة مهمة جدا في المينينج اوف ووردز. احنا دايما بيتقال لنا كلمة of معناها times او product، يعني انك انت بتعمل multiplication times. طيب في كلمة كمان اسمها OFF معناها decrease، انك انت بتعمل decrease او minus بمعنى صح. زي ما يقول لك turn off the light، اقفل. يبقى دايما الديكريس معروف ان هو negative or minus or difference. ده معنى كلمة off. ما ننساش ان off او الاف الواحدة معناها times، او بنسميها في الامريكان سيستم برضه هتلاقيها مكتوبة ككلمة product. الكلمة دي معناها برضه times في الاوف بالنسبة للاوف. طيب نرجع تاني للكويشنز بتاعتنا، ان احنا عايزين نشوف البرسنتج. ما دام برضه قال لي percent يبقى you can convert it by 100. يعني لو هو قال لي 0.03% convert البرسنت دي to over 100، فبقت 0.03 divided by 100 times برضه نفس القصة of اهي عملنا لها converting the times of هي times 0.03 over 100 وشلنا علامة البرسنت of اهي برضه حولناها لتايمز، وفي 1000 حطيناها زي ما هي. طبعا eliminate الزيروز مع بعض، يعني 3 zeros هنا، خد 2 zeros 1 zero remained 0 واحدة، واعمل multiplication. هنا بقى انت you're not allowed to use calculator على فكرة، مش مسموح لك انك انت تستخدم calculator، فتراي انك انت to simplify it as much as you can. فأول حاجة انت ما عندكش هنا zeros، عندك هنا حاجة واحدة، ممكن تزود ده وتخليه بالمنظر ده، بتزود الزيروز بعد الديسيمال بوينت فبتبقى 0 0 كمان 3. طيب يبقى 0 0 3 عندك كام ديجيت هنا؟ 1 2 3 1 2 بقى 5 ديجيتس. تعالى شوف الانسر بتاعتك 1 2 3 4 5 لانك عملت 3 times 3 equals to 9. طيب يبقى الانسر بتاعتك 5 digits. the last digit you have to write the number 9. يبقى الانسر عند حضرتك هنا. ودي questions كتيرة جدا على فكرة في البرسنت بيجيلي ان هو بيقدر يتحكم في البرسنت ويلخبط الولد في الانسر بتاعته. الكويشن ده جميل جدا وسهل جدا. 27 power x equals 9 power x plus 3. convert كل 27. برضو انا عايز اجي هنا لبيبر بس كده وابتدي اقول حاجة. طيب تعالوا نشوف هنا الكويشن كان ايه. الكويشن كان 27 power x. اوكي 27 power x equals to 9 all power x plus 3. ناخد بالنا من حاجة بقى. ناخد بالنا ان 27 دي you have to convert it to كام؟ to 3 power بالظبط 3 power 3. خلي كل 27 3 power 3 و all ما تنسوش الاكس. اوكي طيب equals خلي كل 9 ب 3 power 2 تبقى 3 power 2 all ما ننساش البراكت اللي فوق خالص ده هو الاكس plus 3. اوكي طيب في رول بيقول لي لما يكون عندي 2 powers together او مع بعض بنعملهم multiply، يعني دي هتبقى 3 power 3 times x يعني 3x.
equals. هنا بقى المشكلة اللي كل الناس بتقع فيها، ناخد بالنا. ال 2 دي لما تعمل لها multiply you have to multiply it in each term inside the bracket. So هتبقى مرة 2 times x يعني 2x، ومرة 2 times 3 equals 6. اوكي، في الحالة دي نقدر to eliminate 3 مع 3، يفضل عندي في الايكويشن بتاعتي تحت خالص 3x equals 2x plus 6. طبعا you can remove the 2x to the other side، يفضل عندي على جنب ان x equals 2 6. اوكي تمام كده. طيب نروح للكويشن اللي بعديه، برضه من ضمن الحاجات الكويسه قوي. الكويشن بيتكلم عن الريمايندر. الكويشن ده بيتكلم عن الريمايندر، والريمايندر هنا لازم تقرا الكويشن كويس قوي قبل ما تبتدي تحل. نمبر 6 بيقول لي when a number is divided by 9، يعني هنقول ان هو x divided by 9، لسه ما اعرفش النمبر هنا. the remainder is 6، هو وضح لي دلوقتي، قايل لي ان لما اعمل حاجه او لما اقول x number divided by 9 الريمايندر هيفضل معايا 6. يعني لو حطيت 15 اوكي divided by 9 الريمايندر هيطلع 6. طب عايز افهمكم دي على جنب كده، ال 15 دي فيها كام 9؟ 9 واحده، والريمايندر كام؟ 6. يبقى فعلا النمبر بتاعنا صح اللي احنا اخترناه اللي هو ال 15. طيب نكمل الكويشن. بيقول لك what is the remainder when 6 times the number is divided by 9؟ يعني النمبر ده اعمله times 6 هيطلع 90، وبعد كده اعمل 90 divided by 9. هنا الريمايندر كام؟ مفيش ريمايندر، النمبر بيطلع 10 ومفيش باقي للنمبر، يبقى 10. يبقى الريمايندر هيطلع معايا بكام؟ بزيرو، مفيش ريمايندر للنمبر. The last question, number 7. The width of the rectangle ABCD below is equal to 1/3 of its length. خلي بالكوا كلمة 1/3 هنا معناها 1/3. لما يقول لي 1/3 معناها 1/1/3. يبقى 1/3 معناها 1/3. And its perimeter equals to 64. طيب نقف لغاية 64 دي ونشوف هو عملها ازاي. هو عمل كالآتي، هو قال ان في رول عندي، ناخد كده الكويشن على جنب، نحاول نكتبه هنا. اهم رول عندي المفروض ان انا to mention to this rule ان البارامتر equals 2L plus W. ده الرول بتاع البارامتر عندي. طيب جميل، هو مديني هنا دي 64، سيب ال 2 زي ما هي، واللينث مديهولي هنا في الكويشن قايل لي ان اللينث بتاعي المفروض ان هو mentioning انها 1/3. نرجع للكويشن تاني، هو بيقول لي ان كل ان الويدث equals to 1/3 of the length. يعني كل W، يعني مكان كل L سيبه زي ما هو، ال L leave it as it is، وخلي مكان كل W يعني خليها L/3. اوكي، remove ال 2 مع 64 يبقى هتوصل ان الانسر بتاعتك هتبقى 32، عشان عملناها 64 divided by 2. وهنا بالنسبة لي خليت طبعا ممكن تخلي 3 divided by 3 هي كأنها 1. 3 plus 1 equals 4، يبقى هنيجي نكتب انها 4 crisscross 32 times 9 equal 96 all divided by 4 عشان ودينا دي crisscross تحت equals to L. يبقى ال L عند حضرتك ال L أنا آسف L دي نكتبها هنا بنلعب space guys. L equals to 24. اوكي، نروح للكويشن تاني. احنا جبنا L equals 24. اوكي، طيب ال L equals 24 يبقى اللينث بتاعي هنا حاطينها 8. Two triangles. So guys, what is the area of the shaded parts in sequence or in square centimeters؟ طبعا الاريا اكيد بالسكوير.
عشان فيها two sides times each other. واللينث بتاعي هنا